السلام عليكم، نتمنى نلقاكم في احسن حال ان شاء الله. اليوم جبت لكم هذا الشراب فيتوكسول اللي هو سوليسيون بيفابل طبيعيه جدا للاطفال اللي كيعطيهم راحه في المسالك التنفسيه ديالهم، وبالتالي كيوقف السعال بطريقه طبيعيه. كذلك كيلين لنا الحلق وكيرطبو وكيخفف من الحده ديال التهاب الحلق. كذلك كيقوي لنا مناعه الاطفال لانه كتعتبر مكمل غذائي، كتحتوي على مواد طبيعيه كما كنلاحظوا. هذا باز دو موف، بروبوليس وليكيناسي، لو تان، فيتامين سي، والطعم ديالو لذيذ جدا، يعني بحيث الاطفال كيشربوه بسهوله وبسعاده، لاحتوائه على طعم الفراوله كما هو مبين في الشاشه، جو دو فريز. هذا الشراب هذا الجيد جدا بالنسبه لهذا الجو دابا اللي قادم ان شاء الله، جو البرد. كيتعطى من اطفال من 2 إلى 6 سنين بمعلقه صغيره الى 2 معالق في اليوم بعد الاكل، من كويير كافي من مره الى 2 مرات في اليوم بعد الاكل. بالنسبه للاطفال من 6 سنوات الى 12 سنه معلقه صغيره هي كويير كافي من 2 إلى 3 مرات في اليوم بعد الاكل. بالنسبه للاطفال اللي كيعانيوا من حساسيه ديال لي برودوي دو ريش دو لا ريش، يعني خلية النحل، وممنوع عليهم تماما ما ياخذوش. وطبعا أشير إلى أنه بعد فتح القارورة من الأفضل تحتفظ بها في مكان بارد، وتستهلك في أجل ديال الشهر فقط من الفتح ديالها، بداية الاستعمال ديالها، وما نخليوهاش في متناول الأطفال من فضلكم، أن طعمه جميل ويقدروا يشربوه مرة واحدة دفعة واحدة. وهذا كله قلنا لكم ليكون أطفالنا في صحة جيدة. وإلى اللقاء في فيديو آخر بإذن الله. شكرا لكم.